السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس بخير. غادي نشارك معكم الفرحة ديال ولدي. كما كنت قلت لكم في واحد الحفل العاقلة لولو كان مشى مسافر روسيا. المهم جا وبغيت نذكركم البنات، كان صيفط ليا الورد في 8 مارس الا عقلتو كاملين، كدرت واحد الفيديو وكانت فرحه كبيرة الصراحة، ما كنتش متوقعاها، وكيف ما كنتش متوقعه انه غادي يجي في داك النهار صدمني بزاف. كان جاب لي الورد، وداك الورد بقيت محافظة عليه، يعني كنت كنسقيه يوميا وكنشوف فيه كل صباح. ودابا ملي كان جات واحد الايام كان جات الحرارة بزاف مفرطة وبحال بدا كيموت، وخديته هو هذا كما كتشوفوا، خديته وتهليت فيه الصراحة، وباقي عندي لدابا حاطاه كديكور. المهم حيدته من الوراق ديالو وخليته هنايا. المهم بقيت محافظة عليه وما ضيعتوش وما لحتوش كما كتشوفوا هو هذا. هذا غير ديال هذا غير ديال المهم هذا هو الحقيقي كما كتشوفوا معايا، الورد الحقيقي هو هذا. المهم حافظت عليه بزاف، تو 3 شهر 3 وشهر 4 وشهر 5، يعني 3 شهور هو كان معايا. كنت كنسقيه، كنت ندير ليه السكر وكنبدل ليه الماء كل يومين. ايوا هو هذا اللي كتشوفوا معايا، ونخليكم هذا الفيديو على سلامتك حمزة. هادو العائلة ديالي، خواتاتي وبنات خواتاتي جاو فرحوا بيه في ديك الليلة.